السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جينا اليوم باش نديرو الغصن الثالث من استخبار الموال. هيا تبعوا معي. هذا هو الغصن الثالث. هيا سيو نعاودوه غير بالعقل وتبعوا معي، سيو تلعبوا معي. هاي نعاودو المرة التالية. بقات لنا درك la partie تاع les amateurs. هيا تبعوا معايا. هذا واش فيه الغصن الثالث. هيا حكموه bien. La prochaine vidéo ان شاء الله نديرو القفله الغصن الرابع. هيا السلام عليكم.